هو في قلب الرجل الأعظم وبه ثغر الكون. أفلح إن صدق، شعار رائع يرفعه الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لكل من يريد أن يتعلم أن يكون داعية إلى الله سبحانه وتعالى. يأتيه رجل من نجد فيسأله عن الإسلام، فيذكر النبي صلى الله عليه وسلم له الإسلام، فيقول له هو 5 صلوات في اليوم والليلة، فيقول هل علي غيرها؟ فيقول له لا إلا أن تطوع. ثم يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ثم صيام شهر رمضان، فيقول هل علي غيرها؟ فيقول لا إلا أن تطوع. فيقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ثم الزكاة، فيقول الأعرابي هل علي غيرها؟ فيقول لا إلا أن تطوع. فيقول له يا رسول الله والله لا أزيد على ذلك ولا أنقص. فيقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم مرسخا له ومثبتا له لعمله الذي نوى فيه أنه يريد أن يكون من أهل الفريضة، فيقول أفلح إن صدق. هذه الكلمة هي كلمة رائعة من الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم تعلمنا أنه عليك أن تبني علاقتك مع الناس بأسلوب حسن تجذبهم إلى الله سبحانه وتعالى. فكم من إنسان ترك العبودية لله سبحانه وتعالى بسبب أسلوب فظ. فإذا كنت محبا لسنة رسول الله وللفضائل من الأعمال، فليس كل الناس بهمتك أو بقوتك أو برغبتك في أدائها. فكم من بيوت بسبب أن آباءها وأبناءها تخالفوا من أجل سنة تركوا طاعة الله سبحانه وتعالى. علمني يا رسول الله، فهنا يعلمنا أنه عليك أن يكون